لماذا تحدث أمور صعبة لشعب الله؟ لديريك برينس. بدأ الكاتب بسؤال: إذا كان الله صالح، ليه العالم مليان بالظلم والاضطهاد والحزن؟ ليه ربنا بيسمح بالألم؟ أكيد مريت بوقت سألت نفسك الأسئلة دي. قال الكاتب إن في سببين رئيسيين. السبب الأول الخطية والاستقلال عن ربنا، والسبب التاني هو إن الله بيسمح بالألم عشان يرقينا لمستوى جديد من العلاقة الحميمية معاه. تعالوا نتكلم عن السبب الأول، الخطية. وضح الكاتب إن الهدف الأعظم للشيطان من بداية الخليقة هو إنه يفصل آدم وحواء عن الله، وده عن طريق إنه يضعف ثقتهم ويشككهم في كلام الله. ففي البداية ادى الشيطان لحواء سبب لعدم الثقة في صلاح الله، وبعدين اقترح أن تكون هي وآدم زي الله، وبعدها النقطة الفاصلة وهي اقتراحه أنهم يكونوا زي الله من غير الاعتماد على الله. والشيطان ما غيرش خطته الحربية أبدا، هو بيشتغل بنفس الطريقة لأنها بتنجح، وخطته أنه يبعدك عن إيمانك بالكتاب المقدس ككلمة الله. وعادة مش بيبدأ المخادع بمهاجمة كلمة الله مباشرة، لكن بيبدأ بالتشكيك فيها، وبمجرد ما ينجح إبليس في التشكيك بتنحدر للخطوة اللي بعدها، وهي عدم التصديق، وبعدها التمرد على كلمة الله، ومن هنا تيجي الهزيمة. وقال الكاتب ما كانتش مشكلة حواء إنها عايزة تبقى زي ربنا، لكن المشكلة إنها تبقى زي ربنا من غير ما تعتمد على الله. ودايما بيلجأ إبليس إنه يشوه صورة الله وكأنه إله مستبد، ويخليك تحس قد إيه هيكون الأمر ممتع لو تحررت واستقليت عن الله. وهي دي أصل مشكلة البشرية، هو الاستقلال عن الله. لو فكرت بينك وبين نفسك للحظات هتكتشف إن أغلب مشاكلك بتكون لأنك عايز تشتغل بشكل مستقل عن الله، وده أول سبب للألم والظلم والاضطهاد والبؤس اللي مالي العالم. هو اختيار كتير من البشر إنهم يعيشوا بالاستقلال عن الله. إزاي بيعالج الله مشكلة الاستقلال؟ قال الكاتب إنه بيعودنا تاني للاتكال عليه عن طريق الانتظار، ومثال على ده إبراهيم وموسى. فإبراهيم وعد الله بابنه وهو عنده 75 سنة، ومع ذلك انتظر 25 سنة تاني عشان يحقق الله وعده. وخلال السنين دي علموا ربنا انه يوصل للنقطة اللي يتكل على ربنا بشكل كامل، وما يكونش ليه اي بدايل بعد ما جرب انه يتدخل بقوته لتحقيق الوعد. ولما وصل للاتكال الكامل اعطاه ربنا اسحاق الابن اللي وعده بيه. اما موسى قضى 40 سنة في البرية كراعي غنم عشان يعلمه ما يعتمدش على قوته وتعليمه وقدرته، ولما وصل للنقطة دي استخدمه الله. إذا كنت بتنتظر ربنا وبتصارع من أجل أمر، اعرف إن من رحمة ربنا إنه مش هيتدخل غير لما يحقق قصده من انتظارك وتتكل عليه بالكامل. فالانتظار بيتعامل مع استقلالك، وأثناء الانتظار بتتكل على ربنا أكتر وعلى نفسك أقل. ولما توصل للوقت اللي تصرخ فيه أنا مش بإيدي أي حاجة أعملها، إذا ما كنتش يا رب تتدخل فما فيش حل، عندها بس بتتعالج من استقلالك وربنا بيتدخل. أما عن السبب التاني ليه العالم مليان بالألم، هو إن الله أوقات بيسمح بيه عشان يدخلك لعمق جديد في الحياة معاه. لما بتمر بوقت صعب اتعلم الثقة في صلاح الله، خليك فاهم إن في كتير من طرق الله مش هتقدر تفهمها بالكامل، واعرف إن الله مش هيتنازل أبداً عن سيادته لكل الأمور. فما ينفعش تقول لربنا الطريقة اللي يدير بيها حياتك. وافتكر إن الله بيتعامل معانا كأفراد، بمعنى إن ليه خطة محددة وتفصيلية لحياة كل واحد فينا مختلفة باختلاف شخصياتنا. وعشان كده ما تقارنش بين معاملات الله معاك ومع حد تاني، واطمن لأن ربنا هينفذ قصده وخطته لحياتك حتى لو قاوم إبليس بكل طرقه تحقيق مشيئة الله ليك. اهدى وثق واثبت في إيمانك، لأن الكل هيتحول لخيرك. الكتاب مليان بالتفاصيل، بنشجعك تقراه وأكيد هتستفاد. ربنا معك.